هلا، شلونكم؟ طبعا اليوم vlog كلش مميز وحلو. راح نروح، وين نروح؟ يلا بس. إيه. يلا يلا. شنو؟ مع الديرلي بول وين حتروح؟ طبعا راح نروح اليوم محافظة عراقية، ترقبوا. المهم راح نروح وين؟ راح نروح الفلوجة، مكان كلش حلو، صار لنا هواي ما رايحين، تقريبا من صارت الاحداث اخر شيء. خلي اصعد ونسولف هناك. مستعجلين وهو وين؟ هلا يا زيني. هلا، مو هيك، هلا. شنو هاي؟ طالع طالع ويا محمد، تعال من هالجهة. حياك الله خالد، ان شاء الله مرتاحه. لو ال cushion يتقدم لقدام، لا هذا اوفق. يفتح الباب. ما هسه تمام. ماما تعال خذ. زوني تعالي جاي. اعطيني مجال. يا الله نتوكل. الكاميرا صار لها دقيقة. يما. يلا نروح. نروح هسه بالطريق احنا حاليا. الازدحام. وما بنسوق. زوج سلمها بينان. الاول. سيارات يزن لازم موجودة ويانا بكل مكان. اول مرة بحياتي يعني اوصل للفلوجة. هبه، لا هبه راحة قبل. راحة قبل. إيه، لان عندها قرايب هنا. من صارت أحداث سنة 2014. الله لا الله يبعد. دماري الفلوجه. بعد ما رحت، أول مرة أجي. وهسه وصلنا للفلوجة، طبعا اجواء كلش حلوة. يزوني قوم بابا قوم. قوم حبيبي. وهسه طلعنا حتى نروح سفرة، طبعا الدنيا كلش باردة. هذا نهر الفرات، شوف الجمال كلش حلو. نهر الفرات. هذا يجي نهر الفرات. ومرينا بأحد المناطق المنكوبة بسبب داعش الإرهابي، وربي يحفظ بلدنا ويديم الأمن والأمان على كل شعبنا. يزوني سلمها. هاي يمه، شلون الوضع؟ شلون الوضع؟ شلون الأمور؟ الحمد لله. شلون ابوي، ايش وقت اخر مرة رحت جيت هنا؟ يعني قبل. ابوي يقول احنا طلاب كليه كنا نجي هنا الحبانيه. جنة. تخبل، يقول جنة جنة. أرقى منتجع في الشرق الأوسط كان حبانية، كانوا يجون دول عربية، قيامة الله. دول اشكال. آخر مرة جاي الحبانية. ايش وقت؟ 88. بال 88؟ 88. باباني ولا مرة. أنا وخالد فلاح كنا نجي. انت وخالد فلاح؟ إيه، كنا ناخذ شاليهات. ايه. 3 شاليهات، 4 شاليهات، طلاب، كنا طلاب. موجودة. هذا. صراحة طب الشومه طورناها، الشاليهات كلها صارت قبب. طبعا هسه راح نروح، ما اعرف شفت نوصل. عمر، ايش قد نوصل؟ بس قالوا اصبحت مهجورة. اهل إيه. نجيب خيمتنا ونخيم. زين، ما ها؟ نخاف؟ لا ما أمان. وطبعا هنا الدخولية فشي كلش حلو، شوفوا الأشجار داير مدايرنا، وما احكي لكم على الاهتمام بالطرق والشوارع، كلش نظيفة وكليتها مبلطة. أنا الحبانية، طبعا هذا الشاليهات مال الحبانية، هاي أجروها مو؟ ايوه، ايجار، كلها ايجار. حلو والله. نجي هنا نبعد والله، انا ما طبعا هذا الجمال أول مرة أشوف الصراحة، لأن كنت عايش بتركيا ودائما أشوف البحر وشي، بس هنا لا، له طعم غير لين ببلدنا. كانت الحبانيه صار لي قد ما جاي، مثل ما قلت لكم ما اعرف يا صف جيت هنا، مو حتى مو صف، كلش صغير. قد حلو. هاي هزوني، هاي هزوني، يزوني يريد يسبح بهالبرد. ويلي. محمد، شنو موقفك بالاعراب اليوم؟ طبعا هاي راح اصير ذكرى انا وبين انه يم الحبانيه اول مره. يزوني، احلى ذكرى، احلى ذكرى من يزن يقع. يلا يلا. اقطع cut. اقطع cut cut. برد البرد، شنو البرد؟ هاي الاخواء اكواخ بالصيف يجون يقعدون بيها. كلش بعد الشمس شلون حلوه. بس اتمنى انه يهتمون بالنظافه وبالخضار، كلش حلوه تصير والله، كلش كلش حلوة. هو دا يسوون صيانه حسب ما قالوا. بس تجنن. بس هاي الاكواخ كلش حلوه، إيه. هذا همنا فندق. بس هم تروح. هم ترد حرامات. فندق الحباني نطالب انه يرجع ينفتح ويترمم. هذا السوق استاذ. عمر، يعني هذا مسدود الفندق؟ هذا السوق. اي هذا مهجور مبين، حرامات والله. نطالب الدولة انه ترجعه. اسمع اليهات ايش قد حلوة، طبعا هاي مرمميها بالجديد، كلش حلو. حلوة الوان. ان شاء الله بالصيف نجي ناخذ لنا واحد. محمد ضروري. نأجره. بس ما كان مال Squid Game. شركة اوكس. احنا نسوي ظهارية. اي بالضبط الوجه. مع هذا الوجه كله. إيه. يلا ان شاء الله عامره عامره. كلب خطيه، واحده هنا انا جاي اجر. وحدك؟ خطيه مرة شنو كلبه نثيه. عمر حينزلنا جوا، راح ننزل. طبعا هنا كان كليته مي بس ناشف، حرامات. كله كان مي، حرامات، كله ناشف. باقي هناك بس. احنا باعتبار بنص المي تشوفون، بس هنا ناشفه، حرامات. بابا. هذا البرج الاحمر هذا المفروض يكون جوا مي، تشوفون حركة الماء، هسه احنا جوا، انا جالسة بالمي هسه. طبعا هنا هو كلش قوي وطلعت الموبايل فكل شيء ما ينسمع، ما اعرف شنو تحكي، بس هبه همي انا ما اعرف شنو قالت، انا ما دابا الساعة ما اعرف شنو الوضع. المهم كنا دا نحكي المنظر كلش حلو. بعد الجو بعد المنظر فتشي حلو، بس حرامات والله. يعني نطالب الحكومة عموري، نطالب الحكومة شوية يهتمون المواطن. اي والله حتى المواطن، شنو هذا الطالب شنو؟ يا زوني زوني، ها يا زوني. لا بابا لا، يا زوني طبعا يريد يسبح ما شاء الله. ايش عندك يا ابي؟ شنو؟ حلو والله الطبيعة، هدوء. هذا الفصعون هذا مو تقولون وين ما يطلع، هذا وكح، هذا بسز. يلا اركض. تعال على السيارة. يلا روح روح اصعد، روح اصعد هناك. زعلت؟ امشي لك. طبعا كلش فرحت على انه تطوير كلش حلو صاير. بس لو مال المي ناشف. الأنوار، جت الفلوجة هواي هواي ترميم مسوين شغلات حلوة، مع الرغم اني ما جاية صار لي من صارت الاحداث اللي صارت الحرب. اي بس انت ابد ما جايه ويا ما جايه الحباني ابد. لا ما جاية الحبانية. اي، ما أبد جاية. بس قصدي انه الفلوجة من جيتها قبل لا تصير احداث الحرب. اي. من صارت الحرب اني ما جاية، يعني تخيلوا اني هسه 2025 يلا اجيت شفت الفلوجة كلش حلو. كلش حلو والله. والحبانية همتين اول مرة اشوفها. اي والله صار لنا بس يعني قرن ما شايف. نشوف البحر ونسلم عليه. اي والله. وما شاء الله ان شاء الله يا رب يجي بالصيف القى هاي كل هنا ناس. ان شاء الله ان شاء الله كلها خضار ربي يعمرها. نرجع السيارة. البرد بقى هذا شنو هذا ايش يحس؟ هذاك دا يسبح ما اعرف ايش يحس بالوضع. ميتين برد. يلا خلينا نطلع. تدفين الجماعة يا بتدفين. يلا نصعد. المهم حبايبي ان شاء الله استمتعتوا ويانا، هاي مو نهاية الفيديو. شوف بسرعة نهاية الفيديو يلا. اي شو هيك وعودة. مو باردة. اي شي ضوء احلى. إيه. المهم حبايبي، احنا اليوم استكشاف، بدنا نشوف وياكم. الصراحة الانبار شلون صايرة حلوه. انا كنت اشوفها بال reels ات تطلع لي بالانستغرام، وجيت بنفسي شفتها. طبعا كلش حلو. كلش حلو. انا ايش بيك؟ إيه، باردة باردة. اي، احنا بردانين، ايش يقول نحكي وذولا يسبحون. عالم تسبح، هذا ايش يسوون. المهم ان شاء الله نروح اللخ، المحافظة اللخ، ان شاء الله باذن الله. كلش عاجبني نروح الكربلاء او سامرة، هيك كلش عاجبنا نروح. طبعا شو تقولين؟ كلش حلو والله. يلا خلينا نصعد السيارة. لك تعال تعال تعال، لك تعال. اكسر السيارة. شو لك؟ اكسر السيارة والله. لا لا تكسر السيارة. يلا خلينا نصعد، يلا اصعد اصعد. انا يلا لعد نصعد، حنروح. bye bye. طلعنا ناس هذول دي يصيدون، ما يشون، ما يسبحون بالبرد، ما اعرف شنو الوضع. انتظرونا بعد استكشافات المحافظات البقية، بس اهم شيء شنو؟ تدعمونا باللايكات، مو صح هبه؟ مو صح؟ مزايدة. bye bye حبانية. الدنيا بالإضاءة بالبنطلون. انت ليش وكح؟ انت ليش وكح؟ ليش صرت وكح؟ انا مو جاي خطار؟ انا مو جاي خطار، ليش وكح صرت؟ ها؟ لا لا لا، يلا يلا. إيه، إيه، إيه. وضع هبل. عند قبيلة. والله حلو. ها؟ حلو. حلوة؟ قاعدة حبانية. يلا ان شاء الله. الصيف. تونستوا، جبتكم. هاي امي، شو تقولين؟ محمد شوف النزل قلت حلوة. تونست. عاشت ايدك. جيت ونست ان شاء الله. اي هاي شنو؟ طيارة؟ هاي. اي طيارة، هذا منطاد. بنطلون. اي كذا كذا، شوفوا ذاك منطاد، وين ذاك منطاد. صور. كبيرة كلش في اليوم ان شاء الله. بابا تصور تصور. الى اللقاء. نروح الهيل. بالله. شجرة رأس السنة. إيه. ايه. في طريق الرجوع الزوني. أصوات الجامع، رمضان إن شاء الله. شوف أجواء كلش حلوة، شوارع مبلطة، النظافة، ترتيب واحد. بعد شو تريد يابا؟ شوف المدح. لا بس والله نظيفة ما شاء الله، الله يعمرها إن شاء الله. طبعا الفلوجة مشهورة بقصة الجامع ما شاء الله. جمعة السبت. السبت ان شاء الله. جامع الفلوجة الأكبر. رمضان كريم على جميع المتابعين إن شاء الله. شوفوا ترتيب ايش قد حلو. الساعة اشتراك بس. فلوجة. احنا بالرجوع إلى بغداد. ويزوني زوجني راح اقتلك يا ست، نعست، ما تنام ما تنام. ما توديني محل. ها، مو هسه حنروح المحل. أريد أروح. ما يخالف، هذا اللي يكون بمصعد كهربائي ينقله منا ومن هنا. شوفوا شلون ترتيب، شلون جمال الشوارع، شلون حلوة محافظ بغداد يا معود. تتباوع لو لا؟ هاي الزوني. بالفلوجة. لا تقبل والله. ها؟ حلوة. والله؟ اي والله حلوة. اخر مرة شو وقت جيتها؟ قديمة هواية، ما اتذكر. يعني من كنت شاب لو بالعسكرية لو شو وقت؟ من كنا هذه، كنا شباب. صدق؟ هسه حلوة والله. اي حلوة. حلوة مرتبة. يلا نصعد. صارت الدنيا ظلمة، راح نوصل لبغداد. وصلنا للعامرية الحبيبة. السلامة. الله يسلمك حياتي، الله يسلمك عمريتي. ويتي امي. والله ما قصرت. ما قصرت حياتي. يرزقكم ان شاء الله. شنو المطار؟ وصلنا طبعا، النعس يقرفون، يزوني ما يريد ينام. Okay. عمي. طبعا كانت سفرة سعيدة، والله ما قصرت عموري، والله سفرة كلش حلوة. نورون بكل وقت. والله العظيم. هاي امانه برقبتكم، شو امت ما حبيتوا بس تعطوني خبر او تجون للبيت. والله ما تقصر، والله ما تقصر حياتي. مفتوح والله لكم ولا اي واحد من طرفكم. فدوى لقلبك حياتي، بيت العامر ان شاء الله. عمر دارك ويا شانك. حياتي، فدوى لقلبك. يسعد الدنيا واخرها. الله يسلمك عمي، ان شاء الله يسعدكم ويبارك فيكم. امين يا رب، امين. يعني اختلفت الريحة، اختلف الهواء عمر. تمام. والله اختلف الهواء، يعني كنا هنا من رحنا الحبانية هواء نقي، اي صافي صافي. هسه لا، هيك الدخاخين مال السيارات، الجو مو نقي. لا ها ما تقلاه. ها؟ تقلاه. تقلاه؟ والله ما هاي يرفعون هاي. اي مال المطاعم، اي صح، مال المطاعم. تلقى حاط له دخان. صح. وين الساعة؟ ضوضاء ضوضاء مو. إي والله. وصلنا للبيت، هبه طبعا اول ما وصلت يعني راسا سلموها ناموا وهي ويا زوني، فبقينا بس انا وامي نتفرج مسلسل وللصبح غالي. قاعدين للصبح. ألو. 5 دقائق ونخلي راسنا. اي وننام. عافية. المهم حبايبي، لا تنسون ال like والاشتراك وفعلوا زر الجرس وخلوا الفيديو ينتشر حتى تصعد القناة اكثر واكثر. نحبكم، bye bye. شو تقولي لهم يما؟ Bye bye. تقولي لهم خلي like. خلوا لايكات هواية هواية. ايوه. Bye bye.